بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، أيها الأحبة، متابعي قنوات شبكة الإعلام العراقي، محبي وعاشقي دوري نجوم العراق، حياكم الله وأهلا وسهلا، مرحبا بكم، طابت أوقاتكم على المحبة. نلتقي في اليوم الأخير من الجولة الخامسة عشر في موسم 25-26 هنا على أرضية ملعب النجف الدولي. لقاء يجمع القاسم صاحب المركز الأخير الذي يواجه تحدي كبير للبقاء في هذا الموسم بمواجهة أبناء الحدباء الموصل الذي يسعى لظهور مشرق بعد العودة لدور الأضواء القادم من فوز على الكهرباء في الجولة الماضية، بينما القاسم الجريح القادم من هزائم متتالية يدخل هذه المباراة لتعويض الفترة السابقة التي كانت في نتائج سلبية، بقيادة تدريبية جديدة مع المدرب حمزة هادي الذي استلم المهمة قبل يومين في محاولة لإنقاذ ما يمكن إنقاذه بالنسبة لنادي القاسم في هذه المباراة بقيادة المدرب حمزة هادي الذي يدخل هذه المباراة وعينه على التعويض وتحقيق انطلاقة مختلفة بدءا من هذه المواجهة في الجولة الخامسة عشر. نادي القاسم يدخل هذه المباراة بحراسة المرمى علي جاسم ومحمد سعيد، أحمد ناجي، فرانك سيدرك، وعلي حسن، وسيف الدين ظاهر، وإلي سو المحترف من بوركينا فاسو، وأيضا شادراك لوكومبي المحترف الكونغولي، وأيضا عبد الخالق محمد، وأيضا علاء محيسن، وكريست بيكالي. هكذا هي تشكيلة وكتيبة نادي القاسم في هذه المباراة. على الجانب الآخر نادي الموصل بقيادة المدرب جاسم سلطان الذي يدخل هذه المباراة وعينه على تحقيق النتيجة إيجابية. صافرة البداية من الحكم فيد كريم هو من يقود هذه المباراة، ويساعد محمد لوي مساعد أول، ومحمد أحمد شاكر مساعد ثاني، وبهاء جاسم حكم رابع، بينما محمد سلمان وعلي فاضل حكام في غرفة الفار. هكذا هو الطاقم التحكيمي في هذه المباراة في الجولة الخامسة عشر من مباريات دورينا دوري نجوم العراق في موسم 2025-2026 هنا في ملعب النجف الدولي، الملعب المفترض لنادي القاسم في هذه المباراة. نادي الموصل بقيادة المدرب جاسم سلطان يدخل بحراسة المرمى مهدي هاشم وحسام كاظم ومحمد معا. مع البداية القاسم يبدأ بكرة أمامية، ولكن الدفاع نادي القاسم حاضر في الموعد. نكمل تشكيلة نادي الموصل: محمد معا، ورامي الوسماني، وجوستن ميدراندا، وعمر عبد الرحمن، باقر عطوان، سامر محسن، أكرم رحيم، وعلاء الدين الدالي المحترف السوري، وكذلك إبراهيم غازي. هكذا هي تشكيلة وكتيبة نادي الموصل في هذه المباراة. أبناء الموصل في هذه المباراة يسعون إلى تحقيق نتيجة إيجابية بعد الفوز في المباراة السابقة على نادي الكهرباء بهدف، وبالتالي هو يبحث في هذه المباراة على استمرار وتحقيق الانتصارات وإفراح جماهير الموصل الكبيرة التي تنتظر البقاء في هذا الموسم. هذه كرة من هناك لمصلحة نادي القاسم داخل منطقة الجزاء، ولكن الإبعاد والكرة مرت من هناك إلى خارج أرضية الملعب. نادي القاسم في هذه المباراة دخل ولديه طبعا أسماء ومحترفين، تحدث عن فرانك سيدريك وكذلك شادراك لوكومبي، وهذا المدرب الواضح في الصورة جاسم سلطان الذي يقود نادي الموصل في هذا الموسم. هذه كرة محاولة للقاسم، الله، بحركة جميلة جدا ورائعة، ولكنها لم تكتمل في الكرة الماضية من المحترف نادي القاسم في الكرة الماضية، ولكن مرت بأمان. كرة عادت لمصلحة نادي القاسم على جهة اليسار، استلام يبحث حسام كاظم بكرة أمامية، ولكنها مرت إلى خارج أرضية الملعب إلى تماس بإبعاد من أحمد ناجي، واضح في الصورة، دافع نادي القاسم في الكرة الماضية، وتوجيهات مستمرة لهذا الرجل حمزة هادي الذي استلم الفريق قبل يومين، وبالتالي دخل هذه المباراة ويحاول تعويض وإنقاذ ما يمكن إنقاذه بالنسبة لنادي القاسم الذي يدخل
في هذه المباراة، وفي هذا الموسم هو يواجه تحدي كبير للبقاء في هذا الموسم بظروف قاسية، ظروف صعبة. واليوم الآن هم بمواجهة نادي الموصل، وهذا المحترف السوري الواضح في الصورة علاء الدين الدالي، واحد من الأسماء المميزين جدا بالنسبة لعلاء الدين الدالي، ولديه 6 أهداف في هذا الموسم لغاية الآن بالنسبة لهذا المحترف السوري. هذه الكرة الماضية اللي كانت بكرة رائعة وجميلة بحركة مهارية، ولكنها وصلت عند حارس المرمى. بالسلامة إن شاء الله للاعب نادي الموصل في الكرة الماضية. السلامة علاء الدين الدالي اللي عنده 6 أهداف مع زميله الآخر فونينج اللي أيضا لديه 4 أهداف مع نادي الموصل. ولكن لو تحدثنا عن نادي القاسم الذي يمر بوضع صعب، لم يسجل سوى 2 فقط بالنسبة لنادي القاسم في هذا الموسم، وهو في المركز الأخير، ووضع صعب جدا بالنسبة لنادي القاسم في هذا الموسم. نادي القاسم بلا فوز و13 خسارة وتعادل يتيم، سجل 2 واستقبل 33 هدف لغاية الآن، نقطة وحيدة في المركز الأخير بوضع صعب. ولكن الله على هذه الجماهير، جماهير الموصل التي قطعت مسافات طويلة لكي تساند وتشجع نادي الموصل في هذه المباراة، وهي طبعا منتشية بفوز في الجولة الماضية، وبالتالي الأمل والطموحات تتصاعد وترتفع مع هذا الرجل كاسب سلطان صاحب 42 سنة، أحد الأسماء النجفية المميزة، وهو طبعا من أعاد الموصل لدور الأضواء، يعني هذا الموسم الثاني على التوالي بالنسبة لكاسب سلطان مع نادي الموصل في هذه المباراة. وبالتالي جماهير الموصل التي تنتظر يعني يكون نادي الموصل في هذا الموسم وهو في مركز متقدم ويبقى منافس في هذا الموسم. كرة اللعب أمامية بالراس داخل منطقة الجزاء، ولكنها أقرب لحارس المرمى علي جاسم في الكرة الماضية. علي جاسم اللي سبق وإن كان حارس مرمى لنادي نوروز. كرة على جهة اليمين، لمسة، محاولة التحرك للأمام، ولكنها عادت. هناك راية مرفوعة، وبالتالي هناك خطأ يأتي لمصلحة نادي الموصل، لمصلحة سامر محسن في الكرة الماضية. هذه الكرة الماضية اللي كانت بينه وبين أحمد ناجي لاعب نادي القاسم. كرة أمامية والإبعاد، عادت من جديد، لمسة للأمام في وسط الميدان، محاولة الوصول إلى مرمى نادي الموصل بتحرك من هناك على جهة اليسار، محاولة استثمار تقدم لاعبين الموصل. كرة لمصلحة نادي القاسم أمامية والإبعاد بشكل ممتاز. الكرة عادت لمصلحة الموصل في هذه المباراة. الموصل والسعي لتحقيق نتيجة إيجابية وتسجيل النقاط الثلاث في هذه المباراة. كرة عادت من هناك، هناك راية مرفوعة بوجود حالة تسلل على لاعب نادي الموصل في الكرة الماضية. كرة من هناك عادت من جديد لمصلحة نادي الموصل. حسن نشاهد هدف مبكر يأتي مع بداية المباراة بالنسبة لنادي الموصل في هذه المواجهة. صافرة موجودة، خطأ يأتي لمصلحة سامر محسن، يحصل على مخالفة لمصلحة نادي الموصل في هذا الموسم اللي فاز في 4 مباريات لغاية الآن بالنسبة لنادي الموصل. فاز على نادي أمانة بغداد في الجولة الثانية ب3 أهداف مقابل لا شيء، وأيضا الفوز في الجولة الثالثة على نجف ب2 مقابل
هدف وحيد، وأيضا الفوز على نادي النفط. كرة اللعب أمامية، الكرة عادت من جديد، محاولة للوصول والتحرك بالنسبة لنادي القاسم، ولكن صافرة ومخالفة وخطأ يأتي لمصلحة نادي الموصل. مصلحة نادي الموصل. شوف هذه الكرة الماضية بالنسبة لنادي الموصل اللي سبق وان حقق فوز أيضا على نادي النفط وأيضا على نادي الكهرباء في المباراة الماضية. وأيضا تتحدث بالنسبة لنادي الموصل اللي طبعا تعادل في ثلاثة مباريات تعادل بها نادي الموصل. كرة اللعب أمامية من هناك، أمامية كرة اللعب خطيرة داخل منطقة الجزاء بالراس، ولكن وصلت عند حارس المرمى. كرة بالراس كانت من السوري علاء الدين الدالي، ولكن وصلت عند حارس المرمى علي جاسم. كرة أمامية في وسط الميدان، حاول للأمام، على جهة اليمين، محاولة بناء فرصة جديدة من الخلف، ولكنها قطعت، مرت إلى خارج أرضية الملعب. خارج أرضية الملعب. كرة لعبت من جديد نادي القاسم في هذه المباراة، يعني دخل مع كادر تدريبي جديد بالنسبة لنادي القاسم مع المدرب حمزة هادي، وطبعا يساعد عقيل قاسم، وأيضا عماد هاشم كمدرب حراس، وأيضا أمجد رياح مشرفا للفريق مع الكادر التدريبي الجديد لنادي القاسم. كرة لعبت من جديد، عادت لمصلحة نادي الموصل. من هناك تحرك يأتي في وسط الميدان، حسن الشاهد هدف يأتي مع بداية المباراة بالنسبة لنادي الموصل أو لنادي القاسم. نشاهد ونتابع. هنا عمر، استلام، محاولة للتحرك والوصول خطيرة، عادت من جديد. هنا تسديدة، الله عليك يا باقر عطوان، والله عليك يا علي جاسم في الكرة الماضية بتسديدة قوية، ولكن الله على تصدي ممتاز، بتصدي رائع جدا في الكرة الماضية كانت عن طريق باقر عطوان، والتصدي الرائع من علي جاسم. هي محاولة أولى في الدقائق العشرة الأولى لنادي الموصل يبحث عن هدف. كرة اللعب أمامية داخل منطقة الجزاء بالراس، تحضير، الله على كرة جميلة جدا، والتسديد بعد ذلك مرت من عمر عبد الرحمن اللي طبعا تألق مع نادي الكرخ بكرة حضرت أمامه، والتسديد إلى خارج أرضية الملعب. هذه الكرة الماضية ولكنها مرت إلى خارج أرضية الملعب، أراد أن يجرب حظه من هذه المسافة ولكن مرت بأمان. كرة أمامية في وسط الملعب، كرة عادت من جديد، عمر عند الكرة، يعود الكرة بالخلف. هناك لاعب يشكو من إصابة، ساقط على أرضية الملعب، فرانك سيدريك والتألق مع نادي زاخو المحترف الكاميروني، يشكو من إصابة. نادي القاسم يحاول أن يرمم صفوفه فيما تبقى من مباريات دورينا، وصلنا للجولة الخامسة عشر، وبالتالي يحاول نادي القاسم تغيير المسار. فرانك سيدريك المحترف الكاميروني اللي سبق ولعب مع نادي الأنصار اللبناني، ولكن هذا الرجل الواضح في الصورة شاسب سلطان مدرب نادي الموصل. كرة من جديد عادت للخلف لمصلحة نادي الموصل، أمامية
بالراس ابعدت، عادت من جديد لمصلحة نادي الموصل. الموصل أكثر رغبة، أكثر جدية بتسجيل الهدف الأول. يا سلام، هذه كرة جميلة داخل منطقة الجزاء. على نادي الموصل يقترب كثيرا بفرصة ثانية كانت عن طريق إبراهيم غازي، ولكنها مرت إلى خارج أرضية الملعب، مرت بأمان. مرة ثانية الموصل يبقى يحاول يستمر، واضحة جدا الرغبة والجدية لنادي الموصل. كرة أمامية بالراس، تحضير ممتاز، ولكن الإبعاد بمبدأ الأمان والسلام إلى خارج أرضية الملعب من أحمد ناجي. حسام كاظم عند الكرة، باقر عطوان، حسام، يا سلام، عمر واللعب كرة أمامية، ولكن الإبعاد من دفاعات القاسم. هناك صراع على الكرة بين فرانك سيدريك وعمر في الكرة الماضية. رمية تماس لمصلحة نادي الموصل. حسام كاظم والمسيرة الكبيرة مع في الدوري العراقي اللي سبق واللعب للزوراء وللجوية أيضا. كرة مرت إلى خارج أرضية الملعب إلى ركلة مرمى لمصلحة نادي القاسم. مباراة مهمة جدا لكلا الفريقين. نادي الموصل اللي حقق فوز في المباراة الماضية، وبالتالي يحاول نادي الموصل أن تكون المباراة السابقة اللي حقق بها فوز على نادي الكهرباء أن تكون نقطة انطلاق له في هذا الموسم، لأن هو يعني قادم أيضا من 3 خسارات في هذا الموسم في الجولة 11 و12 و13. الخسارة مع أربيل والشرطة والقرمة، بعد ذلك فاز على نادي الكهرباء. كرة عادت من جديد، استلام من هناك، يحاول، هناك صافرة ومخالفة وخطأ يأتي على فرانك سيدريك لمصلحة نادي الموصل. شوف هذه الكرة الماضية، حسام كاظم والتصادم مع فرانك سيدريك. هذه الكرة الجميلة الرائعة، الله على تصدي رائع ومثالي لعلي جاسم. يا علي جاسم بتصدي ممتاز في الكرة الماضية. كرة من جديد، يحاول عمر عبد الرحمن من هناك، ولكنها مرت إلى ركلة مرمى. عمر عبد الرحمن اللي هو أيضا كان يلعب مع نادي النجف. بالسلامة إن شاء الله أحمد ناجي. شوف هذه الكرة الماضية، عمر وأحمد ناجي. بالسلامة إن شاء الله. أتمنى أن نشاهد مباراة جميلة هنا في ملعب النجف. كلا الفريقين يبحثون عن تحقيق نتيجة إيجابية، ونادي القاسم مع المدرب الجديد حمزة هادي اللي سبق وإن كان مدرب لنادي كربلاء. أمام هذا الرجل كاسب سلطان من الأسماء النجفية المميزة اللي سبق وأيضا يعني كان مساعد مع نادي الديوانية بالنسبة لكاسب سلطان. كرة أمامية لمصلحة حسام كاظم، حاول بناء فرصة جديدة من الخلف والتقدم بها إلى الأمام. عمر عبد الرحمن عند الكرة، كرة أمامية من هناك وصلت عند حارس المرمى علي جاسم. كرة عادت لمصلحة نادي القاسم. هسه نشاهد أولى الفرص لنادي القاسم. يا سلام، هذه كرة خطيرة داخل منطقة الجزاء وفرصة، الله، فرصة أولى ضاعت ولكنها حالة تسلل. الراية رفعت بوجود حالة تسلل في الكرة الماضية على المحترف الكونغولي شادراك لوكومبي في الكرة الماضية، والدخول داخل منطقة الجزاء، وهنا التسديد باليسار. ولكن قبل كل ذلك
هو كان في موقف تسلل. هذا حمزة هادي، والمباراة الأولى له مع نادي القاسم في هذه المباراة في هذا الموسم. وطبعا تحدث في المؤتمر الصحفي وقال طبعا نادينا من الفرق الشبابية في الدوري، وأيضا طبعا تحدث أنه نحتاج إلى تضافر الجهود من أجل تحسين واقع الفريق. كرة من جديد من هناك في وسط الميدان، عادت لمصلحة نادي الموصل على جهة اليسار، استلام، محاولة الوصول والتحرك، عمر عبد الرحمن لمسة بينه وبين الدالي، الكرة لا زالت خطيرة للموصل داخل منطقة الجزاء، ولكن في الأخير وصلت بأحضان علي جاسم. الموصل يستمر، الموصل يواصل مع بداية المباراة، يريد أن يسجل هدف، يريد أن يستثمر الوضع الذي يمر به نادي القاسم. وكل الفرق التي تلعب أمام نادي القاسم في هذا الموسم تلعب بنفس هذا النهج، تلعب بنفس هذا الأسلوب، الضغط مع بداية المباراة على نادي القاسم. ولكن القاسم يحاول أن يعود من جديد، وهو موسم التحدي بالنسبة لنادي القاسم في ظل الظروف الصعبة، التحدي في البقاء في هذا الموسم. كرة من جديد عادت لمصلحة نادي الموصل للأمام، عادت لمصلحة نادي القاسم، لمسة، محاولة صناعة فرصة جديدة، كرة عادت للخلف، صافرة ومخالفة وخطأ. النتيجة لا زالت سلبية، التعادل السلبي لا زال قائم محاضر. شوف هذه الكرة الماضية، حسام كاظم مع فرانك سيدريك محترف الكاميروني في الكرة الماضية. كرة أمامية للأمام، بالراس وبعدت، عادت من جديد لمصلحة نادي الموصل، باقر عطوان عادها بالخلف على جهة اليسار، حسام كاظم في وسط الملعب، استلام الدالي، صافرة، مخالفة، خطأ يأتي لمصلحة نادي الموصل. سلامة لعلاء الدين الدالي. بالنسبة لعلاء الدين الدالي اللي عنده 6 أهداف في هذا الموسم لغاية الآن، سجل على الأمانة وعلى نادي النجف وعلى النفط والكرخ والقرمة. البطاقة الصفراء هي الأولى في هذا اللقاء على لاعب نادي القاسم بهذه اللحظات. كريست بيكالي يتلقى البطاقة الصفراء، هي الأولى في هذه المباراة. شوف هذه الكرة الماضية اللي كانت مع علاء الدين الدالي المحترف السوري القادم من نادي القرمة. فيد كريم هو من يقود هذه المباراة. هسه نشاهد أهداف في هذا الشوط بين الفريقين. نقاط الثلاث ستكون غالية جدا لو تحققت لنادي الموصل، هو حقق انتصار في الجولة الماضية، وبالتالي يحاول أن يحقق فوز اليوم وإفراح جماهير الموصل الكبيرة. كرة على جهة اليسار، استلام لكنها غادرت، رمية تماس لمصلحة نادي القاسم. أحمد ناجي توجيهات مستمرة الكادر التدريبي. كرة مرت مرة ثانية إلى خارج أرضية الملعب. هذا المحترف الواضح في الصورة فرانك سيدريك. بالتالي نادي القاسم مع الأسماء الموجودة، الأسماء المحترفين، فرانك سيدريك وأيضا شادراك لوكومبي وكريست بيكالي مع إليسو محترف من بوركينا فاسو. حاول نادي القاسم
الظهور بمستوى أفضل من خلال هذا اللقاء. كرة مرت إلى ركلة ركنية لمصلحة نادي القاسم. كاسب سلطان حريص كل الحرص على هذه المباراة وعلى تحقيق الفوز في هذه المواجهة، بينما هناك ركنية تأتي لمصلحة نادي القاسم. هسه نشاهد الهدف الأول في هذه المباراة في هذا اللقاء على تنفيذ عبد الخالق محمد. الركنية لمصلحة نادي القاسم هي الأولى في هذا اللقاء بعد مرور 23 دقيقة. ركنية لمصلحة نادي القاسم. هسه نشاهد الهدف الأول. جماهير نادي القاسم تنتظر. ركنية شادراك لوكومبي حكم المباراة قريب يحذر بالنسبة لنادي الموصل كما ذكرت، يعني فاز في 4 مباريات وتعادل في 3، ولكنه خسر في 7 مواجهات. بالنسبة لنادي الموصل وأيضا سجل 13 هدف بالنسبة لنادي الموصل في هذا الموسم، ولكن استقبل 21 هدف، وهو طبعا بالمركز 15 ب15 نقطة. أيضا هنا ركنية لمصلحة نادي القاسم. كرة اللعب عالية أمامية، ولكنها عادت لمصلحة نادي الموصل. باقر عطوان على جهة اليسار، ولكن الإبعاد، والكرة مرت إلى خارج أرضية الميدان. الإبعاد بشكل ممتاز من محمد سعيد إلى خارج أرضية الملعب. تماس لمصلحة حسام كاظم. حسام كاظم مع الكهرباء سابقا. كرة أمامية لمصلحة نادي الموصل. من هناك البحث لا زال مستمر. كرة خطيرة داخل منطقة الجزاء. هذه كرة عرضية خطيرة، محاولة بالراس. الله، لا زال يحاول نادي الموصل بكرات متتالية بفرص واحدة تلو الأخرى، يريد أن يسجل هدف، ولكن كرة مرت من هناك بأمان والسلام على مرمى نادي القاسم. هذه الكرة الجميلة داخل منطقة الجزاء بكرة عرضية، وهذه الكرة الرأسية ولكنها مرت إلى خارج أرضية الملعب. كانت من سامر محسن خارج أرضية الميدان. الموصل أفضل من خلال الدقائق الماضية. كرة من هناك لمصلحة نادي الموصل. سامر محسن عند الكرة يبحث عن مساندة. عادت لمصلحة نادي القاسم بارتداد سريع. محاولة من هناك على جهة اليسار بفرصة ومحاولة، ولكن الكرة أبعدت من هناك إلى ركنية، إلى ركلة ركنية لمصلحة نادي القاسم. يعود نادي القاسم من ركنية أولى إلى ركنية ثانية. هسه نشاهد شيء جديد بالنسبة لنادي القاسم اللي لديه فقط هدفين سجلهما محمد علي وحيدر عبد الرحيم. مرة سجلوا على الشرطة والمرة الثانية سجلوا على نادي الكرخ. هل يسجلون على نادي الموصل؟ بالنسبة لنادي القاسم ركنية لمصلحة نادي القاسم بهذه اللحظات على التنفيذ أحمد ناجي. ركلة ركنية لعبت عالية على مستوى القائم الأول، ولكن الإبعاد من حارس المرمى مهدي هاشم، ولكنها لا زالت داخل منطقة الجزاء. فرصة، الله خطير، الله الله الله، جول أول رائع جدا يسجل لمصلحة نادي القاسم. الله، جول أول يأتي لمصلحة نادي القاسم. الله على فرصة،
الله على محاولة سجلت في مرمى نادي الموصل، الله بكرة وابعاد من حارس المرمى في أول محاولة، بعد ذلك في المرة الثانية داخل منطقة الجزاء، وهنا الفرصة. الله يا إيليسو المحترف من بوركينا فاسو يسجل بهذه اللحظات لمصلحة نادي القاسم، أول هدف يأتي لمصلحة نادي القاسم في هذه المباراة، ويسجل طبعا نادي القاسم ثالث أهدافه في هذا الموسم. الله على التصدي، بعد ذلك هوبا في الشباك يسجل نادي القاسم هدف رائع جدا يأتي لمصلحة نادي القاسم. كنت أتحدث عن أهداف نادي القاسم في هذا الموسم كأنهم سمعوني. يأتي الآن نادي القاسم بهدف أول يسجل عن طريق المحترف من بوركينا فاسو إيليسو يسجل بهذه اللحظات لمصلحة نادي القاسم. الله، الآن بداية ممتازة جدا مع المدرب حمزة هادي، يعني رغم أنه نادي الموصل كان أفضل، كان أحسن، كان أخطر، ولكن الركنية الثانية ترجمت إلى هدف لمصلحة نادي القاسم، هدف أول بتوقيت ممتاز، يعني يجعلنا نشاهد مباراة أجمل أفضل إن شاء الله في الدقائق القادمة. نادي الموصل، وبالتالي هسه نشاهد ردة فعل من هذا المحترف السوري علاء الدين الدالي. هدف أول سيحرك المياه الراكدة في هذه المباراة ويجعلنا نشاهد مباراة أجمل إن شاء الله في الدقائق القادمة. علي حسن، الكرة أمامية من علي حسن بالراس، الكرة من جديد عادت لدفاعات الموصل من رامي الوسماني إلى تماس. رامي الوسماني اليمني اللي سبق ولعب لنفط البصرة ولعب أيضا لنفط ميسان. كرة أمامية من جديد عادت من هناك لمصلحة نادي الموصل، صراع على الكرة، كرة لا زالت عادت من جديد إلى حارس المرمى علي جاسم، أمامية مرت إلى خارج أرضية الملعب. هدف أفرح أكيد كل جماهير نادي القاسم، الممثل الوحيد لمدينة بابل. مدينة بابل تستحق أكثر. هدف أول بالتأكيد سيعطي ثقة عالية للاعبي نادي القاسم. ماذا لو حقق نادي القاسم فوز في مباراة اليوم؟ سيكون شيء رائع جدا. كرة لمصلحة نادي الموصل، باقر عند الكرة يعود بالخلف، حسام كاظم، باقر أطول من جديد، عرضية عالية للأمام والإبعاد، كرة عادت لمصلحة نادي القاسم، لمسة وتحضير ممتاز، كرة عادت في وسط الميدان. يا سلام على كرة جميلة رائعة جدا لمصلحة نادي القاسم، هذه كرة خطيرة، ممكن قد نشاهد هدف ثاني، ولكن إبعاد بشكل ممتاز وتغطية ممتازة من دفاعات الموصل. الكرة أمامية من جديد، محاولة عادت عند حارس المرمى علي جاسم والإبعاد. بالنسبة لنادي القاسم، تخيل عزيزي المشاهد أنه آخر فوز لنادي القاسم بالدوري كان الموسم الماضي في 15 من حزيران العام الماضي 2025، كانت في الجولة 35 والفوز على الزوراء بهدفين لهدف. هذا آخر فوز كان لنادي القاسم في الدوري العراقي. كما ذكرت الموسم الماضي في 15 من حزيران العام الماضي، والفوز على الزعيمة الزوراء بنتيجة 2-1. سجل في وقتها بالنسبة لنادي القاسم سيف رشيد ومحمد كوفي، وبالتالي هسه نشاهد هدف وهسه نشاهد انتصار لنادي القاسم من خلال هذه المباراة بعد صيام طويل عن الانتصارات. كرة من جديد، لكن الموصل قد يكون له كلمة،
في الدقائق القادمة نشاهد ونتابع كرة لمصلحة نادي الموصل داخل منطقة الجزاء. هذه فرصة ومحاولة، ولكن الإبعاد والتغطية الدفاعية الرائعة جدا لدفاعات الموصل، دفاعات نادي القاسم. لا زال الموصل يبحث، كرة خطيرة داخل منطقة الجزاء، ممكن التسديد. هذه محاولة، فرصة وخطيرة، الله، ولكن التغطية الدفاعية حاضرة من دفاعات نادي القاسم، المطالبة بوجود شيء في منطقة الجزاء، ولكن الكرة عادت لمصلحة نادي القاسم من هناك على جهة اليسار. يا سلام، هذه فرصة ومحاولة وخطيرة داخل منطقة الجزاء. على نادي القاسم، ممكن أن يستثمر هذه الفرص، ممكن أن يستثمر هذه الكرات المرتدة السريعة، قد يسجل من خلالها هدف ثاني، وقد يحرج نادي القاسم نادي الموصل في هذه المباراة بكرة جميلة رائعة جدا في الكرة الماضية، ولكن وصلت عند حارس المرمى مهدي هاشم. بالسلامة إن شاء الله سامر محسن اللي سبق واللعبة مع نادي نفط الوسط. نادي القاسم الآن سيلعب على الكرات السريعة، على أخطاء لاعبي نادي الموصل بالكرات المعاكسة. شوف هذه الكرة الماضية اللي كانت بين سامر محسن ولاعب نادي القاسم في الكرة الماضية. شوف هذه الكرة الماضية لمحمد سعيد، ولكن نتيجة 1-0 نتيجة تأتي مع أول نصف ساعة، نتيجة رائعة جدا لجمهور نادي القاسم، ولكن هناك عملية فحص للحالة الماضية. هل هناك ركلة جزاء لمصلحة نادي الموصل؟ نشاهد ونتابع سامر محسن في الكرة الماضية بينه وبين محمد سعيد، هل فيها ركلة جزاء؟ يبقى القرار لمن يشاهد الحالة في غرفة الفار، محمد سلمان وعلي فاضل، والحوار مع حكم المباراة فايد كريم. هل فيها ركلة جزاء؟ فايد كريم سيذهب بنفسه لكي يشاهد الحالة ويعطينا القرار، هل فيها ركلة جزاء لمصلحة نادي الموصل؟ نشاهد ونتابع في أحداث هذه المباراة. سجل القاسم، عاد الموصل، والحالة الآن هل فيها ركلة جزاء؟ فايد كريم يشاهد ويتابع هذه الحالة بين سامر محسن ومحمد سعيد، هل فيها ركلة جزاء لمصلحة نادي الموصل؟ نشاهد ونتابع، القرار يبقى لدى حكم المواجهة فايد كريم، يشاهد بنفسه، يتابعها أكثر من مرة، يتأكد. بل لمس الكرة أول مرة، هل سامر محسن أم محمد سعيد؟ هل فيها مخالفة؟ هل فيها ركلة جزاء؟ حكم المباراة يتابع، يشاهد الحالة، يتأكد في أكثر من مرة، هل فيها ركلة جزاء لمصلحة نادي الموصل؟ الموصل يحاول أن يعود في هذا الشوط، ونادي القاسم كل وقت يمر وهو متقدم بهدف، تزداد الثقة أكثر للاعبي نادي القاسم، والبحث والسعي لتحقيق الفوز في مباراة اليوم أمام نادي الموصل. نادي القاسم بظروفه القاسية الصعبة، لكنه لن يكون لقمة سهلة للمنافسين أبدا. الموصل هل يحصل على ركلة جزاء ويعود؟ نشاهد ونتابع، القرار يبقى لدى حكم المواجهة فايد كريم. فايد كريم، القرار ركلة جزاء، ركلة جزاء الآن لنادي الموصل، فرصة للعودة، فرصة للتعديل
لنادي الموصل في هذه المباراة. الموصل يريد العودة قبل نهاية هذا الشوط، هكذا يبحث، هكذا يريد. بالنسبة لنادي الموصل أصحاب القمصان الحمراء يحصلون على ركلة جزاء بتوقيت ممتاز. بالنسبة لنادي الموصل ركلة جزاء نعم يحتسبها حكم المباراة فيد كريم. ركلة جزاء الآن تأتي لمصلحة نادي الموصل. هسه نشاهد عودة لنادي الموصل من خلال هذه المباراة. نادي الموصل سبق وأن تعادل بهدف لهدف، كانت في الجولة الثامنة تعادل بهدف لهدف مع نادي نفط ميسان. هسه نشاهد هدف التعادل يأتي لنادي الموصل، نشاهد ونتابع. هو علاء الدين الدالي اللي لديه 6 أهداف، هو على تنفيذ ركلة الجزاء بمواجهة علي جاسم. الدالي على تنفيذ ركلة الجزاء. علاء الدين الدالي المحترف السوري، ركلة جزاء لمصلحة نادي الموصل. الدالي جول سجل الموصل، سجل علاء الدين الدالي. هدف التعادل الآن يأتي لمصلحة نادي الموصل بتوقيت ممتاز، يعود به أبناء المدرب شاسب سلطان. بهذه اللحظات يعود نادي الموصل هدف التعادل عن طريق علاء الدين الدالي. وضع الكرة على يمين حارس المرمى، حاول علي جاسم لكنها قوية، لكنها دقيقة، سكنت الشباك وحركت الشباك، وأيضا حركت بعض جماهير نادي الموصل التي هي حاضرة في مدرجات ملعب النجف. نعم يسجل الدالي 7 أهداف في هذا الموسم بعد أن سجل في مرمى نادي أمانة بغداد، وسجل على النجف، وسجل على النفط والكرخ والقربة. الآن يسجل في مرمى نادي القاسم. هذه محاولة، يا سلام، يا الدالي خطيرة، ولكن الدفاع موجود. الكرة لا زالت من جديد، الموصل لا زال يبحث، يواصل، يريد أكثر، يتأمل، لديه رغبة كبيرة لتحقيق فوز في مباراة اليوم وإن كانت صعبة. لاعبي نادي القاسم بالتأكيد لن يتراجعون، لديهم الرغبة، لديهم الحماس، وهو معروف نادي القاسم برغبته وبحماسه وعدم الانكسار أبدا رغم الظروف القاسية الصعبة التي تمر على نادي القاسم في كل موسم، ولكن يبقى يصر، يريد أن يحقق ما تريده طبعا جماهير نادي القاسم، وعلى الجانب الآخر جمهور نادي الموصل وجمهور محافظة الموصل الذي يتابع هذه المباراة ويريد تحقيق الفوز وتحقيق الانتصار من خلال هذه المواجهة. وبالتالي نحن على موعد من مشاهدة مباراة جميلة إن شاء الله فيما تبقى من الشوط الأول، وأيضا حتى إن شاء الله في الشوط الثاني. صافرة ومخالفة خطأ يأتي لمصلحة نادي القاسم على إبراهيم غازي في الكرة الماضية. شوف هذه الكرة الماضية اللي كانت بينه وبين أحمد ناجي، أكثر من يتحرك أحمد ناجي، مجهود بدني جيد في الكرة الماضية مع إبراهيم غازي، وتوجيهات هذا الرجل لا زالت مستمرة بالنسبة لشاسب سلطان اللي طبعا يعني تحدث في المؤتمر الصحفي وتحدث قال إن شاء الله نحاول أن نستمر بالنتائج الإيجابية وحصد النقاط، وتحدث أنه المواجهة أبدا لا تخلو من صعوبة بمواجهة نادي القاسم. قال نحاول أن نكون بتركيز عالي في هذه المباراة. هذا ما تحدث به طبعا المدرب شاسب سلطان مدرب نادي الموصل. كرة من جديد عادت لمصلحة نادي القاسم، إيليسو، هذه محاولة، هنا تسديدة خطيرة ولكن مرت من هناك إلى ركنية. نادي القاسم خطير في الركلات الركنية. هذه الكرة الماضية اللي كانت عن طريق كريست بيكالي محترف الجابوني، بينما ركنية تأتي بهذه اللحظات عن طريق عبد الخالق محمد.
نعم هي الركنية الثالثة لنادي القاسم مقابل ركنية واحدة لنادي الموصل. نادي القاسم اليوم يقدم شوط مميز لغاية الآن حقيقة في هذا الموسم. ركنية لعبت عالية للأمام بالراس وبعدت، الكرة لا زالت باقر عطوان والإبعاد، كرة عادت من جديد، يا سلام تقدم خطير داخل منطقة الجزاء. الله الله على كرة رائعة جدا جميلة، ولكنها مرت بأمان وسلام. ولكن نعم حالة تسلل في الكرة الماضية كانت على لاعب نادي القاسم علام حسن كابتن نادي القاسم. كرة من جديد عادت، شوط جميل مشاهدة في هذه المباراة. كرة لمصلحة نادي القاسم من هناك على جهة اليسار، استلام، لعب كرة أمامية بالراس، أقرب لي جوستن ميتراندا محترف الكولومبي نادي الموصل. كرة من جديد للأمام من محمد معن، لمسة في وسط الميدان من هناك على جهة اليسار، محاولة صناعة فرصة جديدة. ما نلاحظه في نادي القاسم في هذا الشوط أنه لديه قدرة على تناقل الكرات، وهذا رائع جدا أن نشاهده في نادي القاسم على الرغم من الظروف الصعبة. حالة تسلل أخرى على لاعب نادي القاسم في الكرة الماضية، هذا الوسماني اليمني اللي سبق وأن لعب مع نادي الأهلي البحريني. كرة أمامية عادت من جديد لمصلحة نادي الموصل، من هناك محاولة صناعة فرصة جديدة، الكرة لا زالت للموصل، جمهور الموصل الكبير الرائع في كل أقضية ونواحي الموصل يبحثون عن تحقيق الفوز. الله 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 الله، جول ثاني يأتي لنادي الموصل. الله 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 على جمهور الموصل الرائع جدا الحاضر في هذه المباراة بكرة جميلة. الله الله على تحضير ممتاز وعلى كرة بينية ممتازة للأمام، وهنا التسديدة هوبا في الشباك يسجل نادي الموصل هدف ثاني يأتي عن طريق إبراهيم غازي، يسجل بهذه اللحظات لمصلحة نادي الموصل جول ثاني، جول يسجل الآن لنادي الموصل. نعم تأخروا بهدف، سجلوا التعادل، بعد ذلك عاد الثاني، هو إبراهيم غازي يسجل هدف ثاني لمصلحة نادي الموصل. إبراهيم غازي يسجل أول أهدافه في هذا الموسم بالنسبة لإبراهيم غازي مع نادي الموصل، إذن هدفين مقابل هدف وحيد. الله، شوط رائع، شوط جميل في هذه المواجهة. كنت أتحدث عن كل أقضية ونواحي محافظة الموصل وهم يتابعون هذه المباراة برغبة وبحماس، وجاء الهدف الثاني على ذكر أهل الموصل في هذه المباراة. 2-1 لنادي الموصل، و4 دقائق يضيفها حكم المباراة فايد كريم كوقت بدل ضائع. ماذا عن نادي القاسم؟ حسنوا شاهد عودة سريعة، حسنوا شاهد عودة بالتعادل قبل الذهاب إلى غرف الملابس. القاسم برغبة كبيرة، كرة أمامية للأمام ولكن وصلت عند حارس المرمى مهدي هاشم، لسبق وين كان حارس لنادي الديوانية. كرة أمامية من هناك والإبعاد إلى خارج أرضية الملعب، رمية تماس
لمصلحة نادي الموصل، هذا الوسماني المحترف اليمني. كرة أمامية مرت إلى ركنية ربما هي الثانية لنادي الموصل في هذا الشوط. ركنية لمصلحة نادي الموصل بهذه اللحظات. نلعب في الدقيقة الأخيرة من الوقت بدل ضائع. ركنية لعبت عالية أمامية خطيرة بالراس، لا زالت من هناك، وصلت عند عمر، في الأخير مرت إلى رمية تماس. عمر عبد الرحمن اللي سبق واللعبة لدياله. كرة لمصلحة نادي القاسم أمامية، من هناك استلام، كرة عادت عمر عبد الرحمن جانبية لمصلحة نادي الموصل. إذن أيها الأحبة مشاهدينا في كل مكان، تأتي صافرة فيد كريم معلنة عن نهاية هذا الشوط بتقدم نادي الموصل بهدفين لهدف على نادي القاسم. سجل القاسم أولا، ثم عادل الدالي هدف التعادل عن طريق ركلة جزاء، بعد ذلك سجل إبراهيم غازي الهدف الثاني. إذن أيها الأحبة إن شاء الله نلتقي مع بداية الشوط الثاني، استراحة قصيرة ثم لنا عودة. اليمين لمصلحة نادي الغراف بهذه اللحظات. كرة داخل منطقة الجزاء، هذه كرة محاولة وخطيرة. جول لنادي الغراف، يواصل عروض القوية، يسجل هدف لمصلحة أحمد ناظم، أول له في هذا الموسم بكرة ممتازة لأحمد ناظم، وجد نفسه من أمام حارس المرمى وسجلها بهدوء، سجلها بخبرة. أحمد ناظم كرة كانت ممتازة، وضع قدمه اليسارية، سجلها في مرمى نادي دياله، ليأتي أول أهداف المباراة. 1-0 لأبناء ذي قار بأقدام أحمد ناظم. 1-0 الآن لمصلحة نادي الغراف، يسجلون أولى الأهداف نعم أحمد ناظم، وهدف ممتاز. حاول صناعة فرصة جديدة والتقدم فيها للأمام، لعب كرة ممتازة وخطيرة للأمام، هذه محاولة تاندي. الله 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 الله، جول التعادل. المالي يسجل في مرمى الغراف، هنا الاستلام وهنا الكرة، الله وضعها بهدوء بمرمى نادي الغراف بكرة ممتازة، سجلها تانديا ليسجل هدف التعادل لمصلحة نادي دياله. الله على الاستلام والله على مواجهة حارس المرمى. 1-0 الآن لمصلحة نادي دياله، يسجل عن طريق إبراهيم تانديا هدف التعادل. 1-1. حسين زياد تمريرة لمجتبى، مجتبى داخل منطقة الجزاء، الله الله، يونس حمود للكناري كنار العاصمة عالي بالسماء،
الله مجتبى لحمود وكناري العاصمة علي بالسماء، علي بالسماء. الله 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 على طريقة الكبير أبو ذنون، على طريقة يونس محمود، وهو اسمه قريب أيضا يونس حمود. حمود حمود حمود. الله صعبة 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 صعبة. طبعا على رضا عبد العزيز. صعبة صعبة. اي نعم. افرح افرح يا رجل. للكرخ داخل منطقة الجزاء، الكرة الخطيرة. الله يونس حمود، يونس حمود. الله يا حمود للكناري، كنار العاصمة علي بالسماء، علي بالسماء، علي بالسماء. هذا الرجل راسه يشتغل يا جماعة، لا تخلوه على ركلات الجزاء. نفس الطريقة راسه يشتغل يا جماعة، راسه يعمل بشكل ممتاز، لا تطونا ركلة جزاء. يونس حمود 9 أهدافه. الله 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 يا رضا يا رضا يا رضا عبد العزيز اللي يتصدى بركلة جزاء، لكن هاي صعبة، هاي صعبة، هاي صعبة. طبعا على طريقة الكبار. الله الله الله. ننتظر الفار. درع الأخير. هذا جمال، هذا جمال، هذا مصعب مصعب مصعب. عالية خطيرة خطيرة. يا ولد يا ولد يا ولد. يا ثالث يا ثالث. ثالث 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 للكناري، كنار العاصمة علي، علي بالسماء، علي بالسماء يا العقيد. ثاني على ما اعتقد علي قاسم سجل على لفط ميسان. بدأت القصة من مصعب. الله الله الله. قوية قوية قوية. كرخية كرخية كرخية. قوية كرخية في شباك نوروز، في شباك نوروز. يا ولد يا ولد. يا علي قاسم بهدف حاسم. 3-0 للكرخ، 3-0 للكناري. والكناري دخل المربع، دخل المربع مع العقيد ومع علي قاسم. لذلك الاستمرار. هذا محمد سامي، محمد سامي إلى الحارث حاتم، حارث حاتم إلى محمد سامي والكرات العالية. الله الله لو نفذها كما أراد. هدف هدف هدف. مهند أبو طه يسجل أول أهداف الصقور. الله الله الله. القوة الجوية. شوفها بالإعادة. هنا التمريرة وصلت للحارث حاتم اللي اختار العودة لمحمد سامي، وبذلك الكرة العالية أرادها بالباكورد. والمتابعة الآن، والكرة اللي بغت حارس المرمى مصطفى جاسم. وهنا الهدف الأول يصل لمصلحة القوة الجوية. مهند أبو طه يبصم على هذا الهدف، وبذلك التقدم الآن للقوة الجوية بعدما سجل بشباك فريق النجف. يعود اليوم ويسجل على القاسم مهند أبو طه. هنا كرة تعود بهذه اللحظات على الطرف الأيمن، تنفذ لا زالت داخل منطقة الجزاء. الله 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 الله. جول ثاني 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 لمصلحة القوة الجوية. لا يحتفل، لا يحتفل. يسجل بمرمى فريق السابق الحارث حاتم ولا يحتفل هنا. الله الله على هدف يحمل مع المشاعر، يحمل مع ذكريات وأيام جميلة. هذه اللقطة، هذه الكرة اللي نفذت بصورة جميلة. تحدث عن الإرسال، وهنا المتابعة. لكن هل هنالك راية؟ لا أعتقد. لا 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 لا, لا ليس هنالك راية. والحارث حاتم بفينيشنج ولا أروع يسجل ثاني أهداف الصقور، ثاني أهداف القوة الجوية بشباك فريق القاسم. هدفين مقابل لا شيء في هذه اللحظات. عودة على اليسار خطيرة. انفراد. التسديد. التسجيل. الهدف الأول لمصلحة أمانة بغداد. المغربي يسجل هدف الأسبقية بانطلاقة واختراق لدفاعات فريق نادي القرمة.
وهو الغائب عن الانتصار منذ الجولة التاسعة. أي تمرير من الحارس عبد العزيز عمار، هو الذي بدأها وجبار كريم لمسها وأنهاها واختتمها اللاعب كمال القرع من فوق الحارس محمد حميد في الكرة الماضية. يخدع الجميع وينطلق ويخترق ويضع فريق أمانة بغداد بهدف الأسبقية. أحمد خلف تدلل على سعادته بهدف أول. كرة على اليمين، محاولة للرد الأول. الله الله الله، الرد السريع للصقور البرتقالية. مشاهدينا الأفاضل، بانطلاقة قوية وبالنيران الصديقة. بهدف أول حتى جاء يوسف أمارو وبعرضية اختراقية من هناك تسكن في شباك أمانة بغداد. أي انطلاقة للقرمة وأي رد وأي عودة، كيف لا، وهي أمسيتهم لاستعادة المركز الثاني. كيف لا، وهي الأمسية التي يريد أن يرتقي من خلالها إلى مركز ثاني وإلى مطاردة المتصدر أربيل. من جانب الدفاع، من جانب عباس ياسين، لا زالت عودة على اليمين، تسديده. الله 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 الله، الثاني للصقور وبتصويبة عبد الله، عبد الإله غازي الوافد الجديد، وبأول ظهور وبأحدث ظهور وبأول الأهداف واللمسات وبأول تصويبات القادم من الملاعب الأسترالية. وعلى إضافة قوية وواعدة في صفوف فريق نادي القرمة. أي استلام وتصويب، وعلى يمين عبد العزيز عمار، وضعها بثقة بتصويبة قوية بعيدة جدا وسريعة على يمين الحارس عبد العزيز عمار. أيضا بمساعدة الدفاع كان هناك عبد الله خلف ساعد بإسكانها في شباك أمانة بغداد. نبيل كرار يتقدم تحت العرضية باتجاه حسن عبد الكريم. قوقية الذي يحاول، قوقية يتقدم، للنوارس. حسن عبد الكريم يسجل هدف أول. هنا للنوارس، هنا لنادي الزوراء، هنا للزعيم، هنا حسن عبد الكريم في هذه المباراة. شاهد هنا التقدم، هنا الاسيست الرائع، وحسن عبد الكريم الذي لا يتراجع حاول وتقدم بالكرة الماضية من كرار نبيل بنبل كرار إلى حسن عبد الكريم. يكرم النجف بهدف أول بهذا التقدم للنورس الأبيض، للزعيم حسن عبد الكريم، حسن عبد الكريم يسجل الهدف الأول. حلقت النوارس هنا بأول أهداف المباراة بالهدف الأول لنادي الزوراء عن طريق اللاعب حسن عبد الكريم. شوف لي حسن عبد الكريم تقدم الآن. حسن عبد الكريم مر بالكرة، حسن يريد أن يعلن عن الهدف الثاني. الله، القائم، جول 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 جول. يوسف عزيز من البديل، من البطاقة الرابحة، يوسف عزيز يسجل الهدف الثاني في المباراة. هنا للزوراء، هنا التقدم، حسن عبد الكريم تقدم وهنا سدد بالقائم الأيمن، لكن يوسف لم يكذب خبر، ويسكن الكرة في مرمى النجف ليعلن حتى يتحدى ليقول ها هو الزعيم، نعم ها هم النوارس. فأنا أقول يا النوارس نعم بهذه الإثارة، يا النوارس بهذه المتعة. لذلك ثار أحمد عنده 3 ألقاب. هنا المحاولة خطيرة الآن الطلبة، ولكن سرنج الخبرة. الله، جول للأنيق. هدف للأنيق. عريبي اللاعب الجزائري كريم عريبي يسجل أول أهداف المباراة بغفلة من دفاعات أربيل.
حاول معها حارس المرمى الخبرة سرهنج محسن، لكن بعد ذلك جاءت المتابعة من كريم عريبي ليسكنها الشباك ويسجل أول أهداف المباراة للطلبة. إذن الدقيقة الثالثة كريم عريبي يفتتح التسجيل في مرمى أربيل، وهنا الصورة على كريم عريبي اللي يشارك أساسي في هذا اللقاء، لذلك يفتتح التسجيل الأنيق اللي يحاول أن يعوض خسارته من الميناء في الجولة الماضية. لاحظ الإعادة، لاحظ اللقطة، لاحظ الهجوم الآن لمصلحة فريق أربيل داخل منطقة الجزاء. أوه حلوة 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 حلوة. الآن فريق الطلبة يسجل أول أهداف المباراة. لاحظ اللقطة والتمريرة بشكل رائع، وسيف رشيد يصطد بحارس المرمى سرهنج، لكن كريم عريبي يودعها في المرمى ليعلن التسجيل فريق نادي الطلبة في مرمى أربيل عن طريق اللاعب الجزائري كريم عريبي، وهو ثاني أهدافه في دورينا خلال هذا الموسم بعدما سجل في مرمى الزوراء، الآن يسجل في مرمى أربيل. إذن الأجواء مشتعلة في هذه الأجواء الباردة، والطلبة هو من يشعل الأجواء في هذا اللقاء بهدف أول عن طريق الجزائري كريم عريبي. والطرد لهارون، هنا المحاولة مسوفو والتنزاني، جول ثاني هذا مسوفو التنزاني يسجل هدف ثاني. خلاص الأنيق على حساب أربيل. الله اليوم الطلبة شكل غير أمام أربيل. الآن فريق الطلبة مع مسوفو البديل يأتي بالدليل لفريق الطلبة بهدف ثاني. لاحظ الإعادة، لاحظ التمريرة، وزيد إسماعيلي لمسوفو اللي هيأ الكرة وسددها على يمين حارس المرمى سرهنج محسن ليسجل ثاني أهداف فريق الطلبة. اللاعب التنزاني مسوفو بلمسة أولى لهذا اللاعب يسجل من خلالها هدف ثاني لفريق الطلبة. والطلبة الآن على أربيل بهدفين مقابل لا شيء. الطلبة يتقدم على أربيل بهدفين مقابل لا شيء. خلاص المباراة انتهت. الطلبة ينهي المباراة على أربيل بهدف مسوفو وفرحة علاء، والبدلاء والداسي يرقص فرحا. علاء الدين امام علي خالد، علاء وعلي، ركلة الجزاء، حوار حاضر وكرة من اجل الجول. الله، تقدم لابناء الحدباء، ياتيك من الجنوب، ياتيك من الفيحاء اخبار سارة تذهب الى الموصل لتعلن عن تقدم ابناء المدينة بالهدف الاول من ركلة جزاء ركنها على يسار علي خالد. هذا الرجل علاء الدين الدالي الذي يسجل في هذه اللحظات، الذي يضع الكرة في المرمى، وبعد النجف والنفط والكرخ والقرمة يصل إلى هدف جديد، إلى حضور جديد ومعهم بغداد. يضع الكرة في المرمى علاء الدالي ويضع الهدف السابع له شخصيا هذا الموسم. لاحظ الكرة بيمناه وضعها على يسار علي خالد. عودة من جديد أيها الأحبة مشاهدينا في كل مكان، متابعي دوري نجوم العراق، هنا في الجولة الخامسة عشر وأحداث الشوط الثاني لمن التحق بنا الآن. الشوط الأول انتهى بتقدم نادي الموصل بهدفين لهدف. نعم، سجل القاسم أولا، ولكن عادل نادي القاسم عن طريق الدالي. بعد ذلك سجل إبراهيم غازي الهدف الثاني. بالتالي شاهدنا شوط أول كان شوط جميل وشوط رائع جدا، على أمل أن نشاهد شوط ثاني يكون أيضا ممتع ورائع جدا ما بين الفريقين، ونشاهد ونتابع نادي القاسم الذي قدم شوط جميل حقيقة في الشوط الأول، ولكن الشوط الثاني بالتأكيد شوط مهم جدا لنادي الموصل الذي نعم هو تأخر في المباراة ولكن تمكن من العودة بعد معادلة النتيجة، وهذا بالتأكيد يحسب للاعبي نادي القاسم. ولكن البداية بركنية تأتي لمصلحة باقر عطوان. باقر لعب كرة أمامية داخل منطقة الجزاء، ولكن الكرة عادت لدفاعات نادي القاسم، وهناك صافرة ومخالفة تأتي لمصلحة نادي القاسم. في الكرة الماضية تحدث عن طبعا مباريات هذه الجولة
التي بدأت يوم الاثنين بفوز الغراف ب3 أهداف لهدفين على نادي أمانة بغداد، ثم مباريات يوم أمس والتعادل بين نادي الطلبة وديالى بهدف لهدف. القرم حقق فوز مثير على نادي نوروز ووصل إلى صدارة الدوري. الشرطة فاز بهدفين لهدف على نادي نفط ميسان. وأيضا نتحدث عن زاخو اللي حقق فوز في ملعب النجف هنا على هذا الملعب بهدفين لهدف. الكرخ تعادل مع أربيل يوم أمس. وأيضا لدينا مباراة بنفس هذا التوقيت الميناء مع نادي النفط. وإن شاء الله بعد هذه المباراة هناك دهوك مع الزوراء والكهرباء مع نادي القوة الجوية. هذه مباريات الجولة 15. بالسلامة إن شاء الله للاعب نادي القاسم في الكرة الماضية عبد الخالق محمد. الكرة الماضية اللي كانت بينه وبين باقر عطوان. جمهور الموصل حاضر في الملعب يشاهد ويتابع ويشجع ويؤازر حبا وعشقا لنادي الموصل، اللي يعني على الرغم انه كان متاخر ولكن تمكن من العوده برغبه كبيره للاعبي الموصل. ولكن القاسم قدم شوط رائع حقيقه في الشوط الاول، واحد من اجمل اشواط نادي القاسم في هذا الموسم. هذا الدالي اللي اليوم سجل 7 أهداف في هذا الموسم. كرة أمامية في وسط الملعب، عودة الكرة من جديد من هناك من سامر محسن. اصطدت بسامر، تحولت تماس لمصلحة محمد سعيد. الشوط الثاني ماذا قال كلا المدربين ما بين الشوطين للاعبين؟ بالنسبة للمدرب حمزة هادي اللي طبعا اليوم مباراته الأولى له مع نادي القاسم في هذا الموسم. لكن هنا فرصة ومحاولة فرانك سيدرك خطيرة والإبعاد في الكرة الماضية إلى خارج أرضية الملعب من حسام كاظم، يبعد الخطر على المرمى. تحولت الكرة الماضية إلى خارج أرضية الملعب. هل هناك هدف يأتي لأبناء بابل في الشوط الثاني؟ نشاهد ونتابع. لا يهمنا من يحقق فوز، المهم أن نستمتع بأحداث هذه المباراة. نشاهد مباراة جميلة كما شاهدناها في الشوط الأول. هنا أحمد ناجي على تنفيذ هذه الركلة الركنية. القاسم كان أكثر حصولا على الركلة الركنية في الشوط الأول. كرة اللعب خطيرة داخل منطقة الجزاء، ولكن الإبعاد من هناك مرت إلى تماس لمصلحة نادي الموصل، لمصلحة الموصل، جماهير الموصل الكبيرة، وهي تتابع هذه المباراة من كل مكان، من تلعفر وسنجار والحمدانية وتلكيف والبعاج والحضر والشيخان ومخمور وبقية نواحي مدينة الموصل الكبيرة، وهي تتابع هذا اللقاء بشغف وحماس، وفريقها متقدم بهدفين لهدف. كرة أمامية مرت إلى خارج أرضية الملعب إلى تماس. الموصل في الشوط الثاني يريد البقاء على نفسه متقدما على نادي القاسم. كرة أقرب عند علي جاسم، تلقى هدفين في الشوط الأول. كرة على جهة اليسار، فرانك سيدريك أمامية ولكنها مرت إلى تماس، رمية جانبية. في الكرة الماضية كانت من أكرم رحيم الواضح في الصورة، اللي سبق واللعب للسماوة. السماوة الفريق الغائب عن دوري النجوم، أتمنى أن يعود. هنا تبديل بهذه اللحظات تشكيلة نادي القاسم. أحمد علي يشترك
ويغادر عبد الخالق محمد. أحمد علي إذن يشترك بهذه اللحظات، وعبد الخالق محمد يغادر. كرة أمامية من هناك لمصلحة نادي الموصل في وسط الميدان، تحرك يأتي من هناك. هسه نشاهد هدف ثالث يأتي للموصل، هذه فرصة ومحاولة داخل منطقة الجزاء. الله، أوه، القائم يتعاطف مع نادي القاسم في الكرة الماضية. على نادي الموصل في بداية الشوط الثاني كاد أن يسجل هدف ثالث بكرة جميلة رائعة جدا من عمر، وهنا حسام كاظم باليسرى. القائم يقف مع نادي القاسم في الكرة الماضية، والموصل لا زال يحاول بكرة خطيرة أمامية، ولكن عادت من جديد لفرانك سيدريك. فرانك عند الكرة ينطلق يبحث عن مساندة. الكرة لا زالت محمد سعيد عند الكرة في وسط الملعب، من هناك على جهة يمين نادي القاسم. لمسات، محاولة الوصول، ولكن كرة خاطئة عادت لأصحاب القمصان الحمراء. لا زالوا يواصلون يبحثون. هذا الدالي من هناك على جهة اليسار، هذا حسام كاظم بكرة عالية وخطيرة، ولكنها وصلت عند حارس المرمى علي جاسم بكرة خطيرة جدا لنادي الموصل في الكرة الماضية. كرة من جديد، حكم المباراة يؤمر بالاستمرارية. كرة أمامية وخطيرة، فرصة، ولكن وصلت عند علي جاسم. الدالي كان يبحث أن يخطف الكرة الماضية، ولكن وصلت لحارس مرمى نادي القاسم. هذه الكرة الماضية اللي كانت بين الوسواني وبين فرانك سيدريك. كرة أمامية داخل منطقة الجزاء، فرصة ومحاولة خطيرة لنادي القاسم بهذه اللحظات. صراع على الكرة، ولكن الصافرة موجودة، مخالفة، خطأ يأتي لمصلحة جوستين ميتراندا، هذا المحترف الكولومبي اللي كان يلعب في ديبورتيفو الكولومبي. جوستين ميتراندا يحصل على مخالفة. كرة أمامية من هناك لمصلحة نادي الموصل من حسام كاظم، يعود الكرة بالخلف. لمسات من أكرم رحيم من هناك. موصل يريد أن يبقى متقدم، يحقق الفوز بعد الفوز في المباراة الأخيرة على الكهرباء. يحاول أن يحصد 3 نقاط أيضا في هذه المواجهة. كرة خطيرة لمصلحة نادي القاسم، فرصة ومحاولة جيدة ممتازة للأمام، ولكن الإبعاد يأتي من دفاعات الموصل في الكرة الماضية. الكرة لا زالت، الإبعاد كان من الوسماني. محمد سعيد أمامية بالراس، خطيرة من هناك. الوسماني أقرب، كرة عادت لسامر محسن. سامر والوسماني للأمام، ولكنها مرت إلى رمية جانبية. هذا الوسماني اللي سبق واللعبة في أهلي صنعاء اليمني. كرة أمامية لمصلحة نادي القاسم، ولكن دفاع النادي الموصل حاضر يقظ لغاية الآن. الدالي، السلام، صراع على الكرة، ولكن الدالي يخطف هذه الكرة، وفرصة ومحاولة خطيرة لنادي الموصل، ولكن تعثر، وبالتالي وصلت عند حارس المرمى علي جاسم. قاسم يبحث عن معادلة النتيجة في الشوط الثاني من هذه المباراة. كرة لمصلحة نادي القاسم، لعب كرة أمامية للأمام، استلام، حاول من هناك محمد معن، والكرة مرت إلى ركلة مرمى لمصلحة نادي الموصل. هذا محمد معن
هذه التوجيهات مستمرة لكاسب سلطان اللي كان لاعب في أشبال النجف عام 94 بالنسبة لكاسب سلطان. كرة من هناك، حسام في وسط الميدان، تحضير ممتاز. كرة على جهة اليمين، الوسماني، لا سامر محسن، عادت عند الوسماني، لعب كرة أمامية من هناك، استلام ممتاز، الدالي خطير، هذا السوري، فرصة ومحاولة جول. أوه، المطالبة على وجود ركلة جزاء، ولكن كرة مرت، فرصة كانت خطيرة لهذا الدالي، لهذا السوري في الكرة الماضية. شوف هذه الكرة الماضية اللي كانت عن طريق الوسماني اليمني، من يمني إلى سوري، وهذا الدالي مرمر من بين مدافعي نادي القاسم، ومن أمام إيلوسو صاحب الهدف الوحيد لنادي القاسم في الكرة الماضية. وبالتالي مرت من هناك، هل فيها ركلة جزاء؟ هناك فحص للكرة الماضية، تشيكينج بنالتي. جمهور الموصل حاضر، يشجع، يؤازر، وسعيد وفرحان بهذا التقدم لنادي الموصل. هل فيها ركلة جزاء؟ في الشوط الأول نادي الموصل حصل على ركلة جزاء ونفذها بنجاح علاء الدين الدالي، ولكن حكم المباراة ينهي الجدال ويؤمر بالاستمرارية. شوف هذه الكرة الماضية، الدالي بينه وبين إليسو المحترف من بوركينا فاسو. كرة أمامية من هناك، لكنها مرت إلى رمية تماس، رمية تماس لمصلحة نادي القاسم. ماذا سيفعل في الشوط الثاني؟ هل سيعود؟ هل يسجل التعادل ويكون ثاني تعادل لنادي الموصل في هذا الموسم بعد أن تعادل نادي الموصل في الجولة الرابعة من أمام نادي الغراف، والتعادل السلبي 0-0، ولكن هذه المرة سيكون تعادل إيجابي لو تحقق لنادي الموصل، لنادي القاسم. كرة أمامية خطيرة من هناك، ولكنها مرت. هناك أيضا راية مرفوعة بوجود حالة تسلل على لاعبي القاسم، على لاعب نادي القاسم في الكرة الماضية علاء محيسن، كان في موقف تسلل من أمام لاعبي نادي الموصل. هنا تبديل آخر، مصطفى رعد سيشترك في هذه اللحظات، وأيضا يشترك أمير حسن. أمير حسن يشترك مع مصطفى رعد، ويغادر أيضا كريست بيكالي. واشترك أمير حسن ومصطفى رعد. كرة من جديد، كرة اللعب أمامية للأمام من هناك لمصلحة نادي القاسم. تبديلين بدفعة واحدة يدفع بها المدرب حمزة هادي، يريد تعديل المسار من خلال الشوط الثاني. كرة لمصلحة نادي الموصل، سامر محسن عند الكرة، ولكن الكرة عادت لمصلحة نادي القاسم. حسن يشاهد عودة لأبناء بابل في الشوط الثاني. أمير حسن لعب كرة أمامية وخطيرة، ولكنها مرت ووصلت عند مهدي هاشم. مهدي هاشم اللي سبق وأن كان حارس للصناعات الكهربائية. بالنسبة لمهدي هاشم، كرة لمصلحة نادي الموصل من هناك على جهة اليسار، لمسات، محاولة صناعة فرصة جديدة، مرت إلى رمية تماس لمصلحة نادي الموصل. الموصل لعب 8 مباريات خارج ملعبه في هذا الموسم، خسر في 3. بالنسبة لنادي الموصل اللي
يعني لعب 8 مباريات خارج ملعبه في هذا الموسم، خسر في 3 مباريات وفاز في 3 مواجهات خارج الديار، وتعادل في مباراتين خارج ملعبه. يعني نادي الموصل سبق وان حقق فوز خارج الديار. بالنسبة لنادي الموصل هو لا زال يلعب خارج ملعبه، ولكن أتحدث عن المباريات التي يلعبها في ملاعب المنافسين. وسبق وان حقق 3 انتصارات خارج الديار. نعم، فاز على نادي أمانة بغداد، هذه كرة محاولة ولكنها مرت. فاز على نادي أمانة بغداد، وفاز على النفط في ملعب الشعب، وفاز على الكهرباء بهدف نظيف. هل يحقق فوز اليوم في الملعب المفترض لنادي القاسم هنا في ملعب النجف؟ كرة من جديد لمصلحة نادي القاسم، أمامية، استلام، حاول صناعة فرصة جديدة لمصلحة نادي القاسم. لا زال يبحث، يواصل، يريد من معادلة النتيجة في الشوط الثاني رغم الظروف، ولكن المعروف عن نادي القاسم الذي دائما ما يلعب بروحية عالية، روحية لاعبيه والكادر التدريبي الجديد. كرة من جديد من هناك لمصلحة نادي القاسم، لا زال يحاول، هذه فرصة محاولة للأمام خطيرة، ولكن الوسماني يتدخل، وباقي العطوان لا زال يلعب من هناك أمام الدالي. الدالي عند الكرة يبحث عن مساندة، يلعب الكرة على جهة اليسار، خطيرة لنادي الموصل. من هناك عمر الكابتن والقائد لنادي الموصل في هذه المباراة، يستلم، يلف ويدور، يبحث عن مساندة، لعب كرة من هناك، لمسات خطيرة لنادي الموصل في هذا الشوط. الرغبة كبيرة لتحقيق الفوز كما حقق فوز على نادي الكهرباء، وبالتالي يبحث نادي الموصل أن يواصل النتائج الإيجابية ويواصل الانتصارات، ولكن مرت إلى خارج أرضية الملعب، إلى ركلة مرمى لمصلحة نادي القاسم. هذا إبراهيم غازي اللي سجل هدف ولا أروع في الشوط الثاني، بينما تبديل معين أحمد وبشير عمر المحترف الغاني سيشترك ويغادر إبراهيم غازي بهذه اللحظات. يغادر إبراهيم غازي، وأيضا يغادر عمر عبد الرحمن بهذه اللحظات. تبديلين بدفعة واحدة يدفع بها المدرب كاسب سلطان، ويشترك معين أحمد وبشير عمر. بشير عمر إذن يشترك بهذه اللحظات، محترف الغاني بصفوف نادي الموصل. تبديلين بدفعة واحدة في محاولة لنادي الموصل للحفاظ وتحقيق الفوز في هذه المواجهة. كرة من جديد على جهة اليسار، استلام لمصلحة نادي القاسم، حاول للأمام، يبحث عن مساندة، الكرة عادت من جديد لمصلحة نادي الموصل. من هناك لا زال يبحث ويحاول باقر عطوان، يقاتل على كل كرة مع سامر محسن، عند الكرة يتقدم بها من هناك على جهة اليسار، تقدم وخطيرة، فرصة محاولة لمصلحة نادي الموصل، هي جول ثالث يأتي لمصلحة نادي الموصل. الله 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 يا الدالي، يسجل ثاني أهدافه في هذه المباراة وثالث أهداف نادي الموصل في هذه المواجهة. هو علاء الدين الدالي يسجل بهذه اللحظات الهدف الثامن له في هذا الموسم بالنسبة لعلاء الدين الدالي. لاحظ هنا المرور وهنا الوصول، وضحى بهدوء في مرمى نادي القاسم. يسجل بهذه اللحظات نادي الموصل الهدف الثالث يأتي الآن لمصلحة علاء الدين الدالي. هو سبق وان سجل ثنائية في مرمى النفط، الآن يسجل ثنائية في مرمى القاسم. هو علاء الدين الدالي يسجل بهذه اللحظات هدف يأتي لمصلحة نادي الموصل. هو المحترف السوري وهو واحد من الهدافين في هذا الموسم، سجل الدالي الهدف الثامن له في هذا الموسم. إذن يأتي
ثالث الأهداف لمصلحة نادي الموصل، ولكن يبقى نادي القاسم. هل سيبقى على هذا الهدف؟ هم هناك عودة لأبناء بابل في الدقائق القادمة من هذا الشوط؟ نشاهد ونتابع بهذه اللحظات. 3 أهداف للموصل، هدف وحيد لنادي القاسم. شوط ثاني والمباراة فيها أهداف، فيها متعة، فيها إثارة. فرانك سيدريك على التنفيذ بكرة أمامية، ولكن وصلت عند مهدي هاشم. مهدي هاشم والتصدي. نادي الموصل اللي حافظ على شباك نظيفة في 3 مباريات في هذا الموسم. بالنسبة لنادي الموصل يتمكن من الحفاظ على شباك نظيفة في 3 مباريات في هذا الموسم، ولكن آخر مباراة أيضا لم يتلقى نادي الموصل في آخر مباراة أي هدف، ولكن بينما القاسم مباراة واحدة فقط كانت شباك نظيفة في هذا الموسم. كانت في مباراة تعادل بها مع نادي الغراف، كرة أمامية ولكن وصلت عند مهدي هاشم. نادي القاسم مباراة وحيدة فقط كانت شباك نظيفة، هي كانت في الجولة الرابعة، والتعادل مع نادي الغراف بيتعادل السلبي 0-0. كرة من هناك لمصلحة نادي القاسم، يعود الكرة بالخلف عند حارس المرمى والإبعاد. من هناك الكرة لا زالت سامر محسن. الموصل واضحة الجاهزية، واضحة الرغبة، ما شاهدناه في الشوط الأول. أن تتلقى هدف بعد ذلك تعود تسجل التعادل وتسجل الثاني والآن تسجل الثالث. بالتأكيد واضحة جدا الرغبة والروحية والجاهزية والتركيز العالي لدى فريق الموصل في هذه المباراة. علي حسن من هناك لمصلحة نادي القاسم. كرة عادت من جديد أمامية لمصلحة نادي الموصل، لا زال يبحث ويواصل، متقدم ب3 أهداف. يلعب كرة قدم جميلة، يا سلام، يريد كسب المزيد من الوقت في هذا الشوط والحفاظ على نفسه منتصرا في هذا اللقاء. كرة من جديد عادت لمصلحة نادي القاسم. كرة من جديد من هنا على جهة اليسار، استلام من أحمد علي ومحمد سعيد عند الكرة، يبحث عن مساندة، يلعب الكرة أمامية عند أحمد علي، ولكن التغطية الدفاعية موجودة حاضرة، الرقابة موجودة. محمد سعيد أمامية ولكنها مقطوعة، عادت لدفاعات الموصل، لمسة، صناعة فرصة من الخلف لمصلحة نادي الموصل، يتقدم بها إلى الأمام في وسط الميدان عن طريق البديل الغاني بشير وعمر. كرة عادت من جديد فرانك سيدريك، وفرصة للأمام ولكن أقرب عند مهدي هاشم. مهدي هاشم اللي سبق وإن كان حارس مع نادي أمانة بغداد، ولكن هذا جمهور الموصل، الجمهور الكبير، الجمهور الرائع، جمهور في الملعب وجمهور خلف الشاشات، يساند ويشجع ويؤازر، وهو سعيد اليوم. فريقه متقدم ب3 أهداف لهدف بعد الفوز على الكهرباء، يفوز اليوم، يكون وضعه ممتاز بالنسبة لنادي الموصل، عنده 15 نقطة، سيصل للنقطة 18. كرة من هناك لمصلحة نادي القاسم، من هناك يبحث ويواصل، ولكن دفاعات الموصل حاضرة يقظة في الكرة الماضية. ندخل على الدقيقة 71، تقدم موصلي ب3 أهداف. الموصل فريق القادم من دور الممتاز، بطلا في الموسم الماضي، والغراف كان وصيفا، يعود بعد غياب
14 سنة بالنسبة لنادي الموصل يعود إلى دوري الأضواء. آخر موسم لنادي الموصل كان في دوري الأضواء كان موسم 2010-2011. كرة من هناك لمصلحة نادي القاسم، أمامية عادت لمصلحة الوسماني، تلعب الكرة أمامية ولكن وصلت عند حارس المرمى. الآن بهذه النتيجة الموصل يحاول أن لا يبذل مجهود بدني أعلى، يريد الحفاظ على هذا الانتصار وكسب المزيد من الوقت، ولكن نادي القاسم يحاول أن يقلص الفارق بالنسبة لنادي القاسم، اللي يعني نادي القاسم عنده فقط هدفين واليوم سجل هدفه الثالث في هذا الموسم. وضع صعب جدا لنادي القاسم في هذا الموسم بظروف قاسية صعبة، ولكن يحاول مع الكادر التدريب الجديد حمزة هادي يحاول أن يعدل المسار، ويبدأ نادي القاسم إن شاء الله في المباريات القادمة بوضع أفضل. أتمنى أن تكون جميع الأندية في أعلى وأتم الجاهزية لكي نشاهد دوري مثير، دوري يكون تنافسي. البطاقة الصفراء بهذه اللحظات نشاهدها على لاعب نادي القاسم في الكرة الماضية، البديل مصطفى رعد يحصل على البطاقة الصفراء. الكرة الماضية اللي كانت مع سامر محسن، والبطاقة الصفراء إذن على مصطفى رعد يحصل على البطاقة الصفراء. وهناك كرة ثابتة من مكان خطير على مرمى نادي القاسم، والكرات الثابتة هي حل من الحلول أيضا لتسجيل الأهداف. كرة لمصلحة نادي الموصل من هناك، هسه نشاهد هدف آخر. كرة اللعب خطيرة أمامية والإبعاد، الكرة لا زالت عادت لعند حسام لمصلحة دفاعات نادي الموصل. أمامية كرة عادت من جديد موصلية بهذه اللحظات، لمسة في وسط الميدان من هناك على جهة اليسار. بعد الهدف الثالث اللي سجله نادي الموصل انخفض رتم المباراة. كرة أمامية خطيرة داخل منطقة الجزاء، ولكن وصلت عند لاعبي نادي القاسم من هناك على جهة اليمين. يلعب كرة أمامية، استلام، كرة خاطئة مرت إلى رمية تماس لمصلحة نادي الموصل. هذا علام حيسن وحسام كاظم، والتجربة مع الزوراء والشرطة والجوية. يغادر بهذه اللحظات شادراك لوكومبي المحترف الكونغولي، ويشترك بهذه اللحظات عبد الله باسم يشترك بهذه اللحظات بصفوف نادي القاسم. وايضا غادر علام حيسن، وايضا اشترك مسلم عقيل يشترك بهذه اللحظات. خمس تبديلات شاهدناها بصفوف نادي القاسم لغاية الآن. تحدث عن مصطفى رعد ومير حسن وأحمد علي ومسلم عقيل، وأيضا عبد الله باسم. كرة وصلت عند حارس المرمى مهدي هاشم. وصلنا عند الدقيقة 75، آخر ربع ساعة متبقية على نهاية هذا اللقاء. التقدم موصلي، شاهدنا شوط مثير الشوط الأول، ولكن بعد الهدف الثالث انخفض رتم المباراة. ولكن نادي القاسم يحاول أن يقلص الفارق فيما تبقى من هذه المباراة، والهزائم المتتالية لنادي القاسم في هذا الموسم. الكرة أمامية
من هناك عادت في وسط الميدان محمد سعيد، الكرة لا زالت، قاسم يواصل يبحث يريد، ولكن الأمور صعبة تماما. مرت إلى خارج أرضية الملعب في الكرة الماضية، إلى خارج أرضية الملعب حمزة هادي. ونظرة على المباراة ونظرة على الفريق في أول مواجهة له في هذا الموسم مع نادي القاسم. جماهير موصلية حاضرة في الميدان. الكرة مرت إلى خارج أرضية الملعب. نادي القاسم الذي تأسس في سبعينات القرن الماضي، أول موسم بدوري الأضواء كان موسم 2021، هو فاز طبعا بدوري درجة الأولى موسم 18-2019، ولكن طبعا بسبب إلغاء موسم 2019-2020 ذلك لعب أول موسم بدوري الأضواء كان في موسم 2021، يعني هذا الموسم السادس لهم بالدوري. بالنسبة لنادي القاسم الموسم الماضي كان في مركز متقدم، نعم في مركز جيد جدا، مركز العاشر 52 نقطة، ولكن لغاية الآن مع الوصول إلى الجولة الخامسة عشر نادي القاسم في المركز الأخير، وضع صعب جدا. أتمنى كل الأندية تكون في أتم الجاهزية كي نشاهد دوري تنافسي قوي يليق باسم دوري النجوم. كرة خطيرة أمامية أرضية الميدان، قد يكون نجم المباراة، قد يكون هو أفضل لاعب في المباراة، سجل ثنائية بالنسبة لهذا السوري الدالي اللي لعب للقرمة والقرمة متصدر. خطف الصدارة أربيل اللي خسر، وبالتالي في دور النجوم جدول الترتيب يتغير من جولة إلى أخرى. كرة مرت إلى خارج أرضية الملعب، من هناك لمصلحة نادي القاسم. حتى نشاهد عودة ولو بتقليص الفارق، لكن الموصل مثل هكذا كرات قد يسجل هدف آخر. كرة عادت لمصلحة نادي القاسم، من هناك محاولة صناعة فرصة جديدة من الخلف والتقدم بها إلى الأمام. الموصل اليوم والانتصار الغالي والثمين بالنسبة لنادي الموصل. كرة من هناك خطيرة الآن داخل منطقة الجزاء، خطيرة لأصحاب القمصان الحمراء، ما زالوا يبحثون يواصلون. من هناك الكرة خطيرة والإبعاد. الموصل اليوم يحقق الانتصار الخامس له في هذا الموسم بالنسبة لنادي الموصل، لكن هذه فرصة ومحاولة خطيرة داخل منطقة الجزاء، ولكن أقرب عند حارس المرمى علي جاسم. علي جاسم نادي الموصل اللي فاز على نادي أمانة بغداد، وفاز على النجف، وفاز على النفط، وفاز على الكهرباء، واليوم لغاية الآن هو متقدم على نادي القاسم. نادي الموصل النادي الكبير، أفضل ما أنجبت الموصل نتحدث عن حارس محمد ومحمد فتحي ومنهل مشعل وياسر عيدان وطارق الحجية، اسماء التاريخية التي مثلت نادي الموصل، وفارس إدريس. ولكن الدالي لا زال يريد يبحث عن هدف آخر. الصافرة موجودة، مخالفة وخطأ يأتي بهذه اللحظات لمصلحة نادي القاسم. هناك ربما تحايل أو خطأ، نعم خطأ يأتي لمصلحة نادي القاسم في الكرة الماضية. علاء الدين الدالي لليوم سجل ثنائية، يتلقى البطاقة الصفراء بهذه اللحظات على علاء الدين الدالي.
كرة من جديد، لمسات في وسط الميدان، لعب كرة أمامية، استلام على جهة اليسار محمد سعيد اللي سبق واللعبة مع نفط ميسان ولعب مع الطلبة بالنسبة لمحمد سعيد. مباراة هدأت كثيرا. سيدرك نجاه الكاميروني يشترك بهذه اللحظات، محترف الكاميروني، ويغادر بتشكيلة نادي الموصل، يغادر. وهذا علاء، طبعا علاء الدين الدالي اللي حصل على بطاقة صفراء. سيدرك نجاه اشترك، هي الورقة الثالثة لنادي الموصل في هذه المباراة مع معين أحمد وبشير وعمر. كرة من جديد، سامر محسن عند الكرة، من هناك لا زال يبحث، يواصل. موصل الآن يريد كسب المزيد من الوقت، الحفاظ على المستوى البدني والخروج منتصرا في هذه المباراة. بالنسبة لنادي الموصل كرة أمامية، كرة لا زالت من هناك، لمسة على جهة اليمين، من معين إلى الوسماني. كرة اللعب أمامية، عادت من جديد لمصلحة نادي القاسم. هذه فرصة لمصلحة نادي الموصل. هسه نشاهد هدف آخر، الكرة على جهة اليمين، كرة عادت من جديد، هذه خطيرة، ولكن دفاع نادي القاسم حاضر موجود. كرة مرت إلى رمية تماس لمصلحة معين أحمد بهذه اللحظات. كرة من جديد تلعب عالية بالراس، كرة مرت على الجميع إلى خارج أرضية الملعب. ركلة مرمى لمصلحة نادي القاسم. كرة من جديد، آخر 5 دقائق متبقية على نهاية الوقت الأصلي. كرة من هناك لمصلحة نادي القاسم داخل منطقة الجزاء، فرصة للهدف الثاني، خطير، الله، ضاعت فرصة الهدف الثاني يا فرانك سيدرك. وهناك راية مرفوعة بوجود حالة تسلل، حالة تسلل في الكرة الماضية على لاعب نادي القاسم، كان في موقف تسلل فرانك سيدرك. حالة التسلل الخامسة على لاعبي القاسم مقابل حالة التسلل الوحيدة لنادي الموصل. كرة من جديد من هناك لمصلحة نادي الموصل، سامر محسن، كرة ضاعت من أمامه، عادت لمصلحة نادي القاسم، لمسة عادت من جديد ولكنها غادرت إلى رمية تماس، رمية جانبية. كرة لمصلحة نادي القاسم. الموصل تحدث عن أفضل موسم لنادي الموصل كان في موسم 96-97 والمركز السادس مع محمد جاسم وفيصل عزيز في ذلك الموسم. طبعا الموسم الماضي هو كان متصدر في الدوري الممتاز ب 67 نقطة، ويلعب في هذا الموسم في دوري النجوم. الوسماني يغادر،
في هذه اللحظات. يشترك بهذه اللحظات ياسر ناجي وعلي لطيف. نعم علي لطيف يشترك بهذه اللحظات. كاسب سلطان يبحث عن تجربة لاعبين بعد هذا التقدم بثلاثية من أمام نادي القاسم. صافرة ومخالفة. الشوط الأول شاهدنا شوط حقيقة جميل، شوط كان تنافسي، ولكن الشوط الثاني بعد الهدف الثالث اللي سجل الدالي خفض رتم المباراة، وبقي نادي القاسم يحاول تقليص الفارق في الدقائق القادمة والإبعاد في وسط الملعب. الكرة عادت من جديد لمصلحة نادي القاسم، من هناك لمسة عادت لأصحاب القمصان الحمراء، لا زالوا يحاولون أن يسجلون أكثر. بالنسبة لنادي الموصل فاز بثلاثية على نادي أمانة بغداد، هو سبق وأن سجل ثلاثية، اليوم أيضا يسجل ثلاثية في مرمى القاسم. كرة عادت عند حارس المرمى مهدي هاشم سبق وإن كان حارس مع نفط ميسان وأربيل والكرخ أيضا. كرة لمصلحة نادي القاسم على جهة اليسار محمد سعيد. الصافرة موجودة، مخالفة وخطأ يأتي لمصلحة سيدريك الكاميروني. شوف هذه الكرة الماضية مع لاعب نادي الموصل سيدريك نجاه، سيدريك مع سيدريك. كرة على جهة اليسار محمد سعيد لعب كرة خطيرة وبالراس، لا زالت من هناك لمصلحة سامر محسن، يتقدم من هناك على جهة اليسار، حاول يستثمر تقدم لاعبي نادي القاسم، يحصل على رمية تماس في آخر دقيقة من الوقت الأصلي من هذه المباراة. شوف هذه الكرة الماضية بينه وبين عبد الله باسم، كرة لمصلحة نادي الموصل. سامر عند الكرة، الحسم نادي الموصل الفوز، يبدو كذلك. الكرة خطيرة داخل منطقة الجزاء، فرصة لمصلحة نادي الموصل تسديدة، ولكنها مرت. الكرة لا زالت من ياسر ناجي، البدلاء يشتركون، لمسات يا سلام مانتو، ولكن الابعاد. الكرة من جديد عادت لمصلحة نادي الموصل بهذه اللحظات، ولكن الراية مرفوعة بوجود حالة تسلل بهذه اللحظات. الجولة السادسة عشر التي ستنطلق إن شاء الله يوم السبت. كرة من جديد عادت لمصلحة نادي القاسم داخل منطقة الجزاء، فرصة ومحاولة للأمام، ولكن سيدريك وركلة جزاء بهذه اللحظات لمصلحة نادي القاسم. هل فيها ركلة جزاء؟ هل هكذا أشار حكم المباراة في الكرة الماضية لمصلحة نادي القاسم؟ وبالتالي هل فيها ركلة جزاء في الوقت البدل ضائع لمصلحة فرانك سيدريك؟ بين سيدريك وسيدريك، سيدريك نجاه الكاميروني المحترف مع نادي الموصل، وسيدريك الكاميروني الآخر مع نادي القاسم. وركلة جزاء تأتي لمصلحة نادي القاسم، فرصة لتقليص الفارق. تشيكينج بنالتي، هل فيها ركلة جزاء؟ شاهدنا العودة للفار في الشوط الأول، الآن ركلة جزاء تأتي لمصلحة نادي القاسم. إيلي سو
المحترف من بوركينا فاسو اللي سبق واللعب لسول دابوبو الكوديفواري. إليو سو محترف من بوركينا فاسو. ركلة جزاء بهذه اللحظات لمصلحة نادي القاسم، فرصة لتقليص الفارق، ولكن الفار يتأكد هل فيها ركلة جزاء؟ هل فيها ركلة جزاء؟ لا زال الحديث موجود في غرفة الفار، المتواجدين محمد سلمان وعلي فاضل متواجدين في غرفة الفار. حكم المباراة ينتظر إشارة التأكيد. بل نعم، ركلة جزاء كومبليت اكمل، هكذا أشار المتواجدين في غرفة الفار. ركلة جزاء بهذه اللحظات لمصلحة نادي القاسم، فرصة لتقليص الفارق. إليسو المحترف من بوركينا فاسو، جول هدف يأتي بهذه اللحظات لمصلحة نادي القاسم، هدف تقليص الفارق. هو إليسو يسجل بهذه اللحظات، يسجل هدف تقليص الفارق، الهدف الثاني لمصلحة نادي القاسم من ركلة جزاء. نعم، الحارس في جهة والكرة في جهة، والهدف الثاني لمصلحة نادي القاسم. 3 أهداف لهدفين بعد صيام طويل عن الأهداف. اليوم القاسم يسجل ثنائية، هو سجل هدفين سابقا واليوم يسجلون هدفين. 3 أهداف لهدفين كنتيجة ومستوى جيد حقيقة لنادي الموصل في هذه المباراة، قياسا بالظروف الصعبة التي يمر بها نادي القاسم. كرة من جديد لا زالت من هناك لمصلحة نادي الموصل، فرصة ومحاولة، خلاص هي الدقائق الأخيرة، صافرة ومخالفة لمصلحة نادي القاسم. 3 أهداف لهدفين، هل هناك وقت متبقي لمعادلة النتيجة؟ آخر محاولة، آخر فرصة، الكرة اللعب أمامية من جديد بالراس، الكرة لا زالت أمامية، عادت من جديد لمصلحة نادي القاسم. من هناك هذه فرصة ومحاولة لأصحاب القمصان البيضاء، فرصة وخطيرة، الله على الكرة الماضية كانت خطيرة يا فرانك سيدريك، كان بالإمكان ممكن كان أن نشاهد هدف التعادل، ولكن مرت عليك يا فرانك سيدريك الكاميروني. شوف هذه الكرة الماضية بينه وبين لاعب نادي الموصل في الكرة الماضية، ولكنها مرت إلى خارج أرضية الملعب مع محمد معا. خلاص هي الثواني الأخيرة على صافرة الختام، وصافرة نهاية هذه المباراة هي قريبة، والتقدم موصلي ب3 أهداف لهدفين. كرة بالراس من جديد على جهة اليمين، كرة عادت عند حارس المرمى علي جاسم. ثواني الأخيرة، هل فيها فرصة ومحاولة أخيرة لنادي القاسم اللي قدم اليوم مباراة جيدة؟ أن تخسر 3 أهداف لهدفين وأنت بهذه الظروف تسجل اليوم، وحقيقة نافس نادي الموصل في الشوط الأول. بالنسبة لنادي القاسم، كرة من جديد من هناك، مرت إلى خارج أرضية الميدان، لم تغادر، لا زالت لمصلحة نادي القاسم. القاسم لا زال يحاول استثمار كل الوقت، ولكن معها تأتي صافرة النهاية. أيها الأحبة مشاهدينا في كل مكان، صافرة حكم المباراة فيد كريم معلنة عن نهاية هذا اللقاء بانتصار نادي الموصل ب3 أهداف لهدفين لمصلحة نادي الموصل في هذه المباراة. مبروك لجمهور الموصل الكبير، مبروك لهذه الجماهير التي جاءت وحضرت هنا في ملعب النجف، مبروك لنادي الموصل، وهارد لك لجمهور القاسم
على هذه الخسارة. إذن أيها الأحبة مشاهدينا في كل مكان، كان معكم يوسف جميل معلقا واصفا على أحداث هذا اللقاء، على أمل أن ألتقيكم إن شاء الله في مواعيد رياضية قادمة. إلى ذلك الحين استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.